السلام عليكم شباب، شلونكم؟ اليوم عندنا فيديو جديد من قناة برو جيمر. طبعا اليوم راح نستعرض لكم شلون تشكل يدة البلاي ستيشن 4 على الكمبيوتر لاسلكيا مع الألعاب، يعني تلعب وياهن ألعاب مو بس اتصال لاسلكي. تابعوا الخطوات. طبعا أول ما نبدي تدوس قدامكم الفيديو ال share button وال PS button، دوسة واحدة راح يظهر لنا ال wireless controller pair. راح ننتظر. مثل ما لاحظتوا طلع الضوء الأبيض باليد، يعني معناته connect. طبعا ورا مع تنزيل الملف راح يكون مضغوط، click يمين extract here، راح يستخرج هذين الملفين. طبعا الملف الثاني اسمه DS4 Windows، نضغط عليه ندوس program folder. طبعا ضاف ملف، مثل ما تشوفون هسه اليد اشتغل بها اللون الازرق. تروحون على edit، هاي تغيير الالوان، تغيير الازرار حسب، مثلا هذا اللون الوردي، الرصاصي، الوان محدودة، ويعني فد شغلة سهلة واتمنى تستفادوا منها. هاي نهاية الفيديو، شكرا، like و subscribe، ولا تنسون الاشتراك. راح نجرب عليها لعبة الويندوز مثل لعبة اسفلت، يعني لعبة كلش حلوة. اي العاب الويندوز 10 هسه انا عندي، يعني اسفلت، MC5، اي لعبة، اضافة الى العاب مثلا ال PC اللي هي باتل فيلد وشنو. استمتعوا بالتجربة.